بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخطوات الفردية الأولى للعمل السوي: أولا، تجديد النية لله سبحانه وتعالى، وأن كل ما تفعله لوجه الله تعالى. ثانيا، لازم تبقى أنت آخر واحد حد ممكن يشتبه فيه. يعني مفيش كلام في السياسة، مفيش كلام على الوضع في مصر أو الوضع الاقتصادي أو أيا كان هو إيه. مفيش أي كلام خالص. أنت راجل مسالم جدا، مالكش في أي حاجة. ثالثا، لابد من التخفي، خصوصا على السوشيال ميديا. يبقى معاك تليفونين: تليفون شخصي انت بتخرج بيه، وتليفون تاني انت بتخبيه في حتة آمنة. لما بتشغله بتشغل معاه الفي بي ان، ولما بتنتهي من شغلك عليه بتقفله خالص. قبل ما بتفتح الفي بي ان او حتى بعد ما بتقفله لازم تقفل مفتاح الانترنت، الواي فاي لازم يتقفل تماما. وبعد كده تقفل التليفون بتاعك. التليفون دوت هيبقى مخفي، محدش يعرف عنه حاجة ولا حتى أقرب الناس ليك. الخطوة اللي بعد كده تجميع معلومات. أي منطقة أو أي شارع حاليا بيبقى فيها مرشد، أو هنسميه متعاون مع السلطة أو متعاون مع النظام. ممكن يكون مرشد، ممكن يكون بلطجي، ممكن يكون حتى أمين شرطة، أيا كان. بس الناس دي بتبقى معروفة. كل واحد عارف المرشد والمتعاون مع النظام في منطقته أو في الشارع بتاعه. لابد من رصد هؤلاء الأشخاص أولا. ثانيا، تدوين ملاحظات عنهم: اسمهم، عنوانهم، كل حاجة عنهم، نشاطهم، بيعملوا ايه، بيتصلوا بمين، بيكلموا مين، والمعلومات بتتنقل ازاي. يعني هل هو بيروح بنفسه بيسلم المعلومات ولا حد بيجيله بيديله المعلومات. رصد كل شيء بالصور وبالاسماء وبالعناوين. هؤلاء هو عين النظام. النظام ما بينزلش وبيعتقل بنفسه، الناس دي هي اللي بتبلغ عننا. فالناس دي هم عيون النظام. بعد ما عملت كل ده في خطوة أخيرة بس مهمة جدا، اسمها فلترة أو فلتر الأصدقاء. بتختار واحد، واحد بس من الدايرة الخاصة بيك أو الدايرة القريبة جدا منك، أفكاره زي أفكارك. واحد أنت تعرفه من فترة طويلة وبتثق فيه، بتراقبه وتحط عينيك عليه وتعرف هو بيتكلم مع مين وبيقول إيه. طبعا بما إنك صاحبه وقريب منه قوي هتعرف الكلام ده. تشوف ميوله السياسية وأفكاره. احنا هنعمل هنا نظرية اسمها كف استمر. ولنفرض واحد صاحبي أعرفه من فترة وأعرف عيلته، آراءه السياسية زي آرائي بالظبط. بحاول إن أنا ألمح له من بعيد قوي وأشوف آراءه عاملة إزاي. لو في خضوع واستسلام أقف، لو مفيش استمر. أنا كل ده بعمل حاجة اسمها فلترة. باجي من التليفون التاني وبحاول إن أنا أتواصل مع صاحبي دوت من بعيد لبعيد واشوف آراءه عاملة ازاي او عايز يعمل ايه. ببعت له عن مقالات معينة او فيديوهات معينة لناس في المعارضة او ناس في الثوار، واشوف رد فعله ايه. لو رد فعله ايجابي، متحمس، عايز يعمل حاجة، استمر. لو رد فعله ان هو لا انا ماليش في الكلام دوت وعايز اعيش، اقف. بعد كده بترجع تاني للتلميحات. ده لو اجتاز الخطوة الأولى والتانية والتالتة، بترجع بعد كده للتلميح بس بشكل أقوى شوية. بتشوف رد فعله إيه. لو استمر معاك وعايز يعمل حاجة، استمر. وقال لأ أنا ماليش دعوة، أنا عايز أعيش زي ما الناس عايشة، أقف. بعد كده بترجع للتليفون بتاعك تاني، بتبعت له رسائل بشكل أوضح، وبتبعت له تقول له أنت إيه رأيك. لو جاب لك الفيديو، الرسالة ديت لغاية عندك وقال لك في حاجة حصلت لي، هي دي هتبقى الفاينل، هي دي هتبقى الحاجة الأخيرة. تقول له انت ناوي تعمل ايه؟ يقول لك لا انا هبلغ البوليس او انا عايز ابعد عن الموضوع دوت. يبقى دوت خلاص انتهت مرحله اختباره، وتقف وانتهى الموضوع. لو قال لك ايوه انا عايز اكمل وعايز اعمل حاجه، ساعتها بتقول له طب ما تيجي احنا الاتنين نعمل حاجه. كلام عن واحد صاحبك جدا تعرفه وتعرف اهله وتعرفه من فتره طويله وارائك زي ارائه. يعني ما تجيش واحد بيمشي لا مؤاخذه شمال ووحش وتقول له تعالى نعمل حاجه. لا، انا بتكلم مع واحد قريب منك جدا وعايز فعلا يعمل حاجه. لو عدى من كل الخطوات دي والفلتره ديت، يبقى انتوا هتبقوا اتنين مش واحد. وعلى فكرة موضوع الفلترة انت ممكن تضيف فيه حاجات زيادة انا ما ضفتهاش، او ممكن تفكر في حاجات تانية انا ما فكرتش فيها. اهم حاجة تتأكد ان الانسان اللي معاك او اللي انت هتثق فيه دوت انسان فعلا افكاره متطابقة لافكارك تماما،
ولازم يكون في ليك أي خطة تحطها لازم يكون ليها مخرج exit strategy. لو حصل في الأمور أمور والراجل دوت لقى نفسه فجأة اللي كان بيخطط له أصبح حقيقة. يعني هو كان عايز يعمل حاجة بس اتحط في الموقف. في ناس كتيرة جدا بتبقى عايز تعمل حاجة بس لما تتحط في الموقف نفسه بتلاقي نفسها ان هي مش قد الموقف. فلازم تتأكد ان هو مش هيبيعك ومش هيبلغ عنك. يبقى انت كده مبروك، عملت اول خلية نايمة، والخلية لا تتجاوز عن اتنين، اتنين بس. طب انتوا الاتنين هتعملوا ايه؟ تجميع معلومات عن المتعاونين والمرشدين في المنطقة، وتجهيز انفسكم، وتراجع الفيديوهات بتاعت الاعداد البدني. تشتغلوا انتوا الاتنين مع بعض، وما تعملوش اي حاجة خالص، ولا كلام في سياسة الدولة، ولا كلام عن المعارضين، ولا حتى كلام عن المعرضين. انت مواطن في حالك تماما، بتاكل عيش. لو قدرت ان انت تعمل كده تمام، ما قدرتش خليك مستمر لوحدك. لو في شك حتى 1% في الانسان اللي قدامك، اوعى تبوح له عن سرك، اوعى تقول له انت مين. طيب مفيش حد قدامي دلوقتي، مش مشكلة، اشتغل لوحدك. اشتغل لوحدك احسن ما يكون في حد يبلغ عنك تروح في داهية. المسألة عايزة عقيدة وشجاعة وإرادة، وده هيأثر عليك بالإيجاب مش بالسلب. النظام كل ما يتمناه الآن هو إن هو يخليك تيأس من أي تغيير ممكن يحصل. أنت باللي بتعمله أنت كده بترفع من روحك المعنوية، وبتبقى مستعد لأي تغيير أو أي ثورة أو أي حراك. والله الموفق. خلوا بالكم من بعض، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.